أطلق المشير عبد الفتاح السيسي نائب رئيس الوزراء القائد العام وزير الدفاع والإنتاج الحربي اليوم حملة من أجل شباب مصر لحل مشكلة الإسكان للشباب ذوي الدخل المحدود. هذا هو الوعد الوحيد الذي أطلقه المشير عبد الفتاح السيسي قبل أيام من تنصيبه كأول رئيس مصري بعد الانقلاب، لكنه ذهب مع الريح فور دخوله قصر الاتحادية. السيسي الذي قال للشعب المصري لا أستطيع أن أعدكم بشيء صدق، فبعدما أطلق حملة من أجل شباب مصر ووعدهم ب1,000,000 وحدة سكنية تنفذها شركة أرابتك الإماراتية، سرعان ما سحب وعده مستخدما صلاحياته في إصدار قرار رئاسي بإحالة ملف الشركة الإماراتية إلى وزارة الإسكان والمجتمعات العمرانية. كيف يمكن تملك وحدة سكنية؟ وما هي التكلفة الحقيقية لهذه الوحدة؟ وكيف سيتم الدفع؟ وكيف سيتم الاختيار؟ والذي قررت الشركة بدورها عدم تنفيذه لمحدود الدخل ليصبح المشروع في حكم العدم. المشروع ده حاليا محض دراسة، لما نقدر له قيمة تقديرية هتبقى رقم مش حقيقي. طبعا احنا لسه بندرس اماكنه وبندرس هيتنفذ ازاي وانسب اسلوب لتنفيذه ومراحل التنفيذ قد ايه وتاخد وقت قد ايه، بحيث ان احنا نقدر ننتهز بخطة زمنية خلال فترة محددة ننفذ ده كله. أرابتك الشركة الإماراتية وقعت في مارس الماضي بروتوكول تعاون مع الهيئة الهندسية التابعة للقوات المسلحة لإنشاء وتمويل 1,000,000 وحدة سكنية كاملة المرافق والخدمات في مصر على مدى 5 سنوات لصالح محدود الدخل. وقدرت حينها التكلفة الاستثمارية للمشروع الذي يعتبر الأكبر من نوعه في المنطقة ب280 مليار جنيه، وذلك لإقامة وحدات في 13 موقعا بمحافظات مصر بإجمالي مساحة 160 مليون متر. ووفقا للبروتوكول كان من المفترض أن يتم البدء في التنفيذ خلال الربع الثالث من العام الجاري 2014، لكن منذ ذلك الحين لم يشهد الاتفاق خطوات تنفيذية على أرض الواقع، وتم ربط ذلك بالمشاكل الإدارية التي مرت بالشركة واستقالة العضو المنتدب والرئيس التنفيذي حسن أسميك. وأنا أقطع دراعي لو المشروع ده 1,000,000 وحدة اتعملوا. ووسط تساؤلات الشارع المصري وتكهنات الخبراء عاد مرة أخرى الحديث عن مشروع الشركة، ولكن هذه المرة مع وزارة الإسكان التي غابت عن الاتفاق الأول لتخرج الهيئة الهندسية من الصورة تماما بناء على القرار الرئاسي. وبعد شهور من الجدل أعلنت وزارة الإسكان عن التوصل لاتفاق مع شركة أرابتك الإماراتية يقضي بمنح الأرض مجانا للشركة، والتي تبلغ مساحتها بحسب الاتفاق 160 مليون متر مربع، مقابل الحصول على حصة عينية من وحدات مشروع 1,000,000 وحدة. سبب آخر للقلق على مستقبل المشروع يثيره الموقف المالي للشركة الإماراتية، والتي منيت خلال الفترة الماضية بخسائر كبيرة أثرت على وضعها في السوق العقاري بدبي. محدود الدخل سقطوا كذلك من تعديلات القرار الرئاسي، وتحول المشروع لمن يملك أموالا أكثر، حيث يتطلب تمليك الوحدة 250 ألف جنيه. فهل يملك الشاب المصري ذلك المبلغ أم أن المشروع بات فنكوشا؟